مشاهدي قناة شمس الحرية، أسعد الله مساءكم، أسعد أوقاتكم بكل خير وعافية. في الفيديو ده في رسالة عاجلة من جوجة إلى اللواء أبو عقلة كيكل قائد قوات درع السودان، وأيضا تصريحات عاجلة من القائد الميداني بدام سري اللي رزق الله الشهير بسافرنا. أنا بتمنى يزول بشاهد الفيديو ده فضلا اشترك في القناة ولا تنسى دعم المقطع بلايك، إن شاء الله في فيديو جديد نزلت يظهر لك أول بأول. في رسالة من القائد الميداني بالدعم السري جوجة إلى اللواء أبو عقلة كيكل قائد قوات درع السودان. وجوجة طبعا بيقول لأبو عقلة كيكل منه كردفان خط أحمر، وإذا وصل في كردفان فمسيره هو الآن مطالب من قبل الدعم السري، وأكيد هيتجبد وهيتم التعامل معه بأي أسلوب كانت. قبل أيام طبعا كيكل ظهر وهو يعني بيأكد إنه موجود، وهيبدأ في مناطق بتاع شمال كردفان، ببدأ من بارة وأيضا أبيد، ومن بعد طبعا لكل كردفان وإلى دارفور وتحرير كل أراضي الدولة السودانية من الدعم السري. أما تصريحات القائد الميداني بالدعم السري اللي رزق الله الشهير بسافرنا بيأكد على إنه في خلافات موجودة في صفوف الدعم السري، والخلافات ده ناتجة عن علاج المصابين، لأنه ما في أي جهة قاعد بتحمل مسؤوليتهم. أي زول يتعوق إصابة في المعركة يمشي يتعالج عند أهله. فالمسألة ده قبل أيام في كمية من المصابين ظهروا وهم موجودين في نيالة، بيقولوا يا جماعة ما في أي جهة قاعد بيهتم بعلاجاتنا، ورسل الرسالة لقادة الدعم السري لعبد الرحيم، ولحتى الآن ما في أي جهة نفذ لهم المطالب بتاعهم. على العموم في جزء طبعا برسل الرسائل لأصحافنا، فرد صافنا طبعا بيقولوا يا جماعة أنا ذاته زيكم، وما في أي جهة قاعد بقدم لي قريش، وأكد له إنه قبل يوم هو كان مصاب ومشى يتعالج عند أهله بقروش وبنفقاتهم الخاصة وجراجع. فلمزيد من التفاصيل لا تنسوا اللايك وإذا تعليقاتكم مهم، ونمشي نشاهد ونجي راجعين. مرحبا بالأشاوس في الميدان الليلة جميعا. اليوم دي رسالة موجهة من هنا لكيكل، كل الشباب شيروها لكيكل خليه توصل. أظنك يا كيكل نسيت آخر دقة دقيتك لها في حبيبة، أظنك نسيت الدقة دي، لكن والله لو ما نسيت الدقة دي والله كان كتبوا لك كردفان ودارفور في وشك، لو بقت لك بعلاج ما تجيها. أرجع ورا يا كيكل، اتذكر الفيديو حقك الما انتهى في طرمبة حبيبة، والأشاوس هجم عليك دقوك فرشوك قتلوا منك أعز الناس. الكلام ده لو نسيته ولسه عندنا معتار، لسه عندنا معتار يا كيكل. والله كان كتبوا لك كردفان ودارفور، انت شكلك افتكرت انه جوجة فات دارفور باعتباره خلاص الميدان بقى فاضي ولا شنو؟ والله الميدان مليان أشاوس، الميدان مليان ألف في بطل زي جوجة، الميدان مليان أبطال والله أوريك. والله إذا قلت الميدان أنت جاي إلا لجوجة والله هناك في مليون جوجة، وتلفاجأ والله تلفاجأ بلا شاوس الحارسينك في الميدان، وتلفاجأ بلا أنا شخصيا قدامك. نحن ما جينا عشان نرقص، نحن في جينا دارفور ما جينا عشان نرقص وما جينا عشان ننوم، يعني احنا جينا جايبين لك أبطال، جايبين لك أبطال ويجيبوك والله حي يجيبوك يلعب بيك البنات، والله يجيبوك حي يلعب بيك البنات، يجلدنك بصوت بس يا كيكل، والله يجيبوك حي ويجلدنك بنات دارفور عشان تكون عارف الكلام ده كويس بصوت. نسيت اتذكر بس آخر جلدة في حبيبة، ما جاء أكثر من كده. اتذكر آخر دقة في حبيبة، وبعد ذاك فكر انك انت تجي دارفور ولا تجي كردفان. الرسالة دي شيروها لكيكل، شيروها لأي جن أحمر فلنقاي. وي كيكل ألعب بعيد وتلفاجأ، والله تلفاجأ. اتعودتوا وكلكم اتقطعتوا وكلكم متوا وكلكم هناك.
نحن ما في زول مشينا اديناه فاتح ساكت، ما في زول قدمنا له حقنة بان سليم ساكت، ما في زول عندنا قريبك ولا في زول عندنا قديم ولا جديد، فقط نحن جينا فزع. الزول اللي انجرح يمشي يتعالج من حقه، الزول اللي ما بفرش له اهله، ما بفرش لي انا سافرنا، انا افرش لمنو ولا اعالج منو اخلي منو. وسواء كان الدعم السريع لان احنا بنقاتل معاهم، حبة بنادول ما قادر يوفرها لزول. انتم ما كلكم قاعدين اول معركه، يا معركه دخلتوها وانا ما معاكم، يا معركه انتم دخلتوها انا ما قدامكم، عشان الناس ما يجوا يجلقوا ساكت. انت بتعرفنا بعرف لكم شنو، ما بعرف لكم اي حاجه. التوازع الكلب كان زرب داوي 6 تداوز غصبا عنك، كان اريد ابيت، عشان ما في زول يجي هنا ينفخ لنا شتوقه ويقول لنا انت بتعرفنا، مش نحن حميتي فوق بيت وراك ولا انت بتعرفني، انا ما بتعرفني. انا ده ما اتعودت على منه، ومشيت انا رجعت فريقي ومشيت بحت مالي وبحت حاجتي ومشيت اتعالجت. وقت ما عندك حق العلاج وما عندك حق بتاكل وبتشرب ولا ما عندك حق العلاج، ما تقعد تتباكى ساكت، ما تقول انا والله قدوره وانا جيت امشي بيتكم. دعم سريع ده ما زي محطه القطر، اي محطه بنزل دول بركب دول، يعني انتقاليه ولا ماليه، ده ما موضوع. دار توصل رساله وصلها في اتجاه المناسب، وصلها لحميتي ذاك وغايتك. انا بتكلم معك ذات وانا تحت لواء حميتي وتحت قياده حميتي، وذاك عبد الرحيم ذاك وقاعد. ديل هم الماسكين العلاج، هم الماسكين السفر، هم الماسكين القروش، هم الماسكين الرئاسه، هم الماسكين وزاره الدفاع. هم كان دار لك دقيق فيها الدقيقه، ما ضربت لحميتي ولا ضربت لعبد الرحيم ما بتلقاه، منو بيدوك له كويس. وضرب مثال نحن من يوم معركه قبل معركه النهوض بنرتب لنا 3 شهور بنأكل وبنرتب وبنركب من حقنا نحن، ما في دول قدم لنا حاجه كويس. جزانا في النهايه زي ما قال يهودي اخرتها. حتى الدواشق اللي ادونا عليها 24 دوشقه ما طلقه ما بتضربها كويس. ربنا عاننا بسلاحنا الشخصي، ده سلاحنا نحن. لان الدعم السريع يوم واحد ما جا وزع على زول بيجيك ولا منقصته ولا جيم 3 ولا وزع عليك الناس ولا وزع عليك. هو عند الكليش اللي زي الكليبال ده، الكليبال ده خليه يشيل الدول المعدمه اللي ما عنده، لكن نحن الناس اللي عندنا استطاعت ما عندنا نسلح نفسنا هذا يشيله. ولا ان الله خلقنا ده ذات بندق نحن مسكنا فوقينا. الله خلقنا من احد الاجيال من السبعينات، اجدادنا شالنا بهاتنا شالنا قمنا لقينا حالنا بحالنا. وانت دول تجي عارف الطريق ده فوق شنو، اخف وطعا فوق الجرح وفوق السجن، عادي تموت تنفقد ما يعرف لك ذمه ولا رمه وهكذا. في دول عنده رساله، ذاك وحميتي وذاك عبد الرحيم وديل سياده الدعم السريع. نحن الفزع بس ساكت، داير تموت معانا فزع فبيها، ما داير امشي بيتكم. ما في دول فكر يخشم بيتكم قال لك تعال افزعني. بتجيبك الرجوله، بتجيبك الشهامه، ونحن موجودين هنا وما بنقعد نتفرج فوق المعركه، ونحن مجبورين على المعركه. مرة الفقيه مجبور على الصلاه. بارك الله فيكم. انا ما دار اطول كلام، لكن الشباب الماسين قاطعوا ساكت. نحن رسالتنا سافرنا عنده شنو؟ انت ما جيت مرات جيت من بيتك وجيت من حالك، انا جيت من السجن للمعركه اتحدى اي زول. منو فوق كل مرق من السجن وجا المعركه لحد الليله. ولا بعرف حميدي لا بعرف عبد الرحيم، دقلوا زول فيهم قدم لي حاجه قال لي هاك امشي عالج بها يريح، ولا امشي وديها كرامه لزول، ولا هاك دي عربات سكت ارباع اولاد القبائل الملتفين من حولك، ولا هاك مشيتوا بتشوفوا مفتكرين انا الدعم السريع ده ما اديني حاجه. رسالتي دي ودوها لحميدي السيده مع الرصيف كتار الساجر ودوها لحميدي. يقول لي انت سافرنا ده قاعد تدي ولا ما بتدي؟ قاعد تدي قروش؟ قاعد تدي باسم ناس؟ ولا قاعد والله انا كيس فول منه ما مديت يدي له وشلته. لا كرامه ولا عزه نفس ولا مبدا، ما بيعرفك بيشلك. عشان كده واحد يوروك قبل وسائل التواصل والاجتماعي قاق البسوا ما بيسوا ده يتكلم، انتوا تقولوا في شنو ذاته. الله يرحم وسائل التواصل الاجتماعي. ربنا يهديكم يا شباب. وداك وحميدتي وداك عبد الرحيم وصلوا رسائل قلوب. انا خطوني انا ذول بنداقي ساكت زيكم. كم مت ذات ما داير شفت كرامه، دول يخطني في حاله ساكت يقول لي الدوام لله ما داير منهم. ربنا ده فيه وقال لا تعوقت بتعالج بحقي. ولا بشحت حميدتي لا بشحت عبد الرحيم. وما لكم ان احنا من ضربه الحرب لحد يوم اللي قاعدين نعالج ناس. نحن في بيوتنا مرقنا. الله يكرمكم الجبل حقت عيننا عقدنا لين بين طلعناه من ايدين بعنانا عشان رسلناه اللي مرضى ولا جرحى. كويس. وعشان كده بقول لك الجواد الواحد ما فوق بعجات. انا زول واحد ويدي واحده وما بقدر
كل الحاجات دي. انتم مفتكرين انا الدعم السريع ده موفر لي كل حاجه ولا شيء؟ أهلا بكم مجددا مشاهدي قناة شمس الحرية. إلى هنا وصلنا لنهاية الحلقة، وإذا في زول أي تعليق فضلت لنا باب التعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، ودمتم بألف خير.